Over the A. Yeah. So I don't know if it's like black. Yeah. Okay. So وفي مقولة شهيرة: لولا اختلاف الأذواق لبارت السلع. وبالنهاية الناس أذواق. ومع هذا فشلت شركة كوكاكولا بإطلاق مشروبها الجديد باسم كوكاكولا بلاك. ومشروب كوكاكولا بلاك يحتوي على نكهة القهوة مع كوكاكولا التقليدية. وتوقعت الشركة يا جماعة الخير أن المشروب راح يضرب وينجح بالسوق، ومع الأسف أن هذا المشروب فشل وحقق خسائر ما توقعوها كلش. سبب فشل الحملة بسبب أن الجمهور غير واضح، وهل الجمهور يكون من عشاق القهوة أو من عشاق الكولا التقليدية؟ فكل هالأمور تأثر على الحملة التسويقية. وطرش الفيديو حق اللي يحب يسوي مشروع جديد أو فكرة جديدة أو حاب يطلق منتج جديد عشان يتعلم من أخطاء شركة كوكاكولا.